مرحبا بك وبكامل متابعي افريقيا.com وكامل جماهير النادي الافريقي. والله بالنسبة للماتش البارح، يعني كما شفتوا العباد الكل، يعني ما كانش ماتش سهل. يعني الجمهور من اول دقيقة لاخر دقيقة هما يسبوا فيها. Bon، مش باش يكون sensation اصعب انك تلعب ضد جمعيتك، يعني اكيد هذيك اصعب ياسر. اما bon، كي لعبت ضد النادي الافريقي، جمهور صفق عليا وشجعني وما سبنيش. البارح شفنا العكس وكانت حاجة منتظره. ربي يهدي الحقيقه، خاطر عملناه، الحمد لله ربي عديت عام ممتاز، مردود باهي، ساهمت مع الفريق ان نترشحوا نهائي الكاس وكنا ماناش بعاد بالتتويج وعملنا saison باهيه. فما ناس باقي للتوا معنا، كما نشوفوا في باجات بتاع الاتحاد الرياضي المنستيري، باقي يحكيوا على match ال demi-finale ضد نادي افريقي ويشكوا. انا نحب juste نوصل لهم message: النادي الافريقي راهو قبل نتعلموا ال basket وقبل نتعلموا الاخلاق، تعلموا نلعبوا على المريول ولا نبيعوا ولا نشريوا. هذيك اول حاجة تعلمتها في النادي الافريقي وهذا شرف ليا. Donc موضوع ما عادش نحب نرجع له، خاطر حكينا فيه عمناول برشا وتونس كاملة حكيت فيه وحكيت في رجوله نعيم ضيف الله وما زيد نحكيه بيع وشراء، عاودوا رجعونا من حكاية هذومكا. Donc الحمد لله يا ربي، انا كنت ماتش كامل concentré وما ركزتش برشا مع السبان نتاع الجمهور. قعدت نخمم على فريقي خاطر محتاجني الفريق نتاعي، كان نخرج من الطرح ولا حاجة ما يلقاونيش. الحمد لله يا ربي، ساهمت مع اصحابي في الانتصار هذايا اللي جا في وقت باهي وكله، وانا confirmé معناتها les victoires اللي تعداو، وان شاء الله نكملوا هكا. مازال قدامنا، لازمنا نخدموا على رواحنا، مازلنا ما عملنا حتى شيء لازم نزيدوا نخدموا اكثر من هكا. صحيح، معناتها كما تعرفوا النادي الافريقي السنة يلعب على اربع وجهات، عندنا à part ال doublé، عندنا Coupe d'Afrique، وعندنا ان شاء الله championnat arabe، وعندنا زاد Super Coupe de Tunisie. معناتها هذوما des titres نحبوا نلعبوا عليهم الكل السنه. ان شاء الله صار السنة يتعدى عام exceptionnel. المجموعة هذه كما قلت قبل من احسن مجموعة تقريبا في ال4 سنوات الاخرانيين. مازال باش تتحسن، مازال l'effectif ناقص، مش يكمل l'effectif، يكمل يخلط entraîneur déjà، ان شاء الله غدوه بعد غدوه يخلط. Donc هذا كل حاجة تبشر بالخير وكهو. ورانا جماهير كبيره، نحبوا ندخل التاريخ مع الجماهير هذه، نحبوا نحاولوا نتحصلوا على اللقب الرابع بالتوالي البطولة ونرجعوا الكاس، وعلاش لا نكملوا ندخلوا لقب قاري للنادي. هذا ما يجيش بالكلام، راهو يجيب بالخدمه. احنا صحيح لازمنا نامنوا وعندنا ال groupe اللي نجموا نوصلوا به معناتها les objectifs هذوما، mais اللي اهم من هذا كل اللي لازمنا نخدموا ونلعبوا على المريول ونضحيوا، وال joueur لازم يقعد concentré كان على ال basket. السنة à part انه ال groupe باهي في ال terrain وذاك ظاهر، شوفنا في les moments، تعرف groupe باهي كي تبدا خاسر، كي تبدا رابح، ديما ال groupe مع بعضه. عندنا vestiaire نظيفة ياسر، جونا نظيف ياسر، ديما مع بعضنا الاولاد نضحكوا نفدلكوا، نتعداو des moments difficiles كيما الجمعيات اللي في العالم الكل. كيفاش نقعدوا احنا قويين؟ خاطر vestiaire نا قوية والاولاد ديما مع بعضنا والواقف يهز الطايح، وهذيك هي. راهو ما تنجم تنجح كان لازمك تكون les conditions هذوما يتوفروا في ال vestiaire وكل شيء. المسؤولين مش مقصرين معانا الحقيقه، قاعدين يعملوا في مجهوداتهم وكل donc c'est pour ça معناتها الجوارات عندهم ثقة في المسؤولين نتاعهم. Donc يلزمنا نكونوا احنا زاد في المستوى، وان شاء الله كما قلت لك اللي جاي خير. يلزمنا نقعد ديما concentrés كما قلت لك، ما يغرنا حتى انتصار ولا قدر الله ما طيحنا حتى هزيمه، فهمت؟ ان شاء الله نكملوا هكا. الحمد لله، يعني ما اكذبش عليك، يعني قاعد نخدم على روحي، عملت préparation باهيه مع الفريق نتاعي، عملت préparation باهيه وحدي، محضر ال saison هذه. الحقيقة رجعت بثقة كبيره، فرحت برشا انه المسؤولين يعني بعد ما خرجت عام برك يعني. واتصلوا بيا ورجعوني، قالوا لي انت ولد النادي ونستحقوك. donc ما يلزم يكون هذا كان يكون حافز لي انا اني نعطي جمعيتي. وسنا كما قلت لك عندنا القاب باش نلعبوا عليها، يلزم نعيم وغير نعيم يكون في forme واكثر من forme ويعطي اكثر من 100%. ما ننساوش زاد بعد نحب نشكر الجماهير بعد الدخلة نتاع اللي عملوها، كرمونا بها، يعني جوات ال hand وال basket، المسؤولية تزيد تكبر. شوفوا جماهير يعني تتبع فينا، يكرموا فينا، هذه مسؤولية كبيره، لازم نكونوا قد المسؤوليه، ولازم واحد يقدر ال drapeau هذاك اللي هبطوه الجمهور وفرحوا بينا، لازم نحن نفرحوهم زاد ان شاء الله. تحية النادي الافريقي.